هشام راح المكة. تدرون الإمام الباقر عاصر بني أمية وبني بني مروان وإلى آخره. يعني إمامنا الباقر فتح عينه قبل كربلاء، توقعوا الألم يعني، يفتح عينه بمجزرة ككربلاء يعني. عمره 4 سنين، قضى مجموعة كبيرة من عمره أكثر من 30 سنة مع أبيه الإمام علي بن الحسين، ويشوف أبوه يبكي ليلا ونهارا بعد الحسين. ما قدم له طعام ولا شراب إلا مزجه بدموع عينيه. أشرب وقتل الحسين عطشانا، أأكل والحسين قتل جائعا. والإمام الباقر عليه السلام معاصر كل هذا. الإمام الباقر كان في موسم الحج هو ابن الإمام الصادق. يا أخي بكتبنا وبعض كتب غيرنا النبي يقول للجابر، يقول له هذا سمي باقر لأنه يبقر العلم، يشق العلم، يفجر العلم. النبي يقول، ولهذا جابر كان يمشي بشوارع المدينة ويصيح أينك يا باقر العلم، يا من وعدني بك رسول الله. قال لي آخر عمرك لما تشوف باقر العلم. ولدي سمي شمائله شمائلي واسمه اسمي محمد الباقر. يقول قلت له يا رسول الله ليش تعبر عنه باقر؟ شنو يعني باقر؟ قال لي يبقر العلم، يبقر العلم. أنا شفت الشيخ باقر القرشي رحمه الله في كتابه عن الإمام الباقر، اليوم كنت أقرأ اليوم، ينقل سبب تسمية الإمام بالباقر لأنه يبقر العلم أولا، وينقل معلومة ثانية عن مصدر مخطوط عنوانه مرآة الزمان. شو يقول صاحب مرآة الزمان؟ يقول الباقر سمي بالباقر لأن محمدا قال، يعني الباقر محمد الباقر قال. ما مضمونه هساني ما حافظ النص، ما مضمونه أنه الإمام يقول الباطل احتوى الحق في زمني، فأنا شقيت الباطل وأخرجت الحق، ولهذا أنا باقر، بقرت الباطل أنا واستخرجت الحق من خاصرته. والله اليوم قريت كلام لأحد علماء الغير يقول ما جلس عالم بين يدي محمد الباقر إلا جلس كجلسة الطفل بين يدي معلمه. هذا من علماء غيرنا. اكو وثيقة من الوثائق أتمنى من الأحبة يقروها. ما أدري شبابنا لهم خلق يقرون ما لهم خلق يقرون، الأمة اللي ما تتعلم ما تتقدم. هاي فد وثيقة واحد من هم ذول خلفاء بني مروان يدز رسالة الوالي يقول له هذا محمد الباقر جيبه للشام أرد عاقبه. واليه على المدينة كتب لهذا الخليفة المرواني، تدرون ايش كتب له؟ كتب له يا أمير هذا الكتاب أكتب لك إياه مو ردا لأمرك، أنا ما أرد أمرك، أنا تحت أمرك، وإنما من حبي إليك يا أمير وخوفي عليك أكتب لك. أنت دزيت على أعلم الناس وأورع الناس وأعف الناس يا أمير، اطلبت مني أن أدز لك واحد إذا سبح أشعر الطير السبح وياه. أخاف واحد هذا الحكي ما يهضمه. وراجع الوثيقة اقراها، موجودة في كتاب الدر النظيم وهو مصدر قديم، وكل من كتب في الإمام الباقر ذكرها. بعدين يكتب له هذا الوالي يقول له هذا محمد الباقر من يسبح أشعر عند مزامير داوود. الخليفة الأموي لما قرأ كتاب والي قال له اترك لا تدز لي. هذا خصم الباقر، هيك يشوف الباقر. قتادة البصري وهو من رموز غيرنا، واللي يقرون كتب التفسير يعرفون من هو قتادة. كتب التفسير عند غيرنا معروف، قال قتادة قتادة رأي قتادة رأي قتادة رأي قتادة، مو اسم سهل عند غيرنا. قتادة البصري والرواية موجودة في الكافي لثقة الإسلام الكليني، يقول لإمامنا أبي جعفر الباقر، يقول له جالست العلماء والفقهاء فما اضطرب قلبي قدام أحد منهم كما اضطرب قلبي قدامك. بس من أقعد قبالك قلبي يقوم يدق ويضطرب. فقال له محمد الباقر يا قتادة أنت أمام بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. هذا هشام رايح للحج، الإمام الباقر شاف أكو جماعة يسيئون الأمير المؤمنين ردهم، وألقى خطابا عظيما في مدح مولى الموحدين. تأذى هذا هشام، وصل للشام قال لهم هذا محمد الباقر دزوا لي اياه للشام. وبعد هاي الحادثة تم قتل الإمام الباقر، بقت بذهنه لهذا هشام ابن عبد الملك بن مروان. جابوا الإمام الباقر والإمام الصادق ابنه وياه للشام. طبعا هشام يدري إذا يدخل الإمام الباقر بجلسة مال علم ونقاش، الإمام الباقر يعني يخرج منتصرا كآبائه وأجداده، وهي عادة أهل البيت يعني. فهو راد يسيء للإمام الباقر ويضعفه بشيء آخر مو بالعلم. قال لهم ذولا بالعلم ما نقدر لهم، راح أسوي شيء ثاني حتى أنقص من قدره. قال له شنو؟ قال لهم أول شيء 3 أيام ما استقبله، أنا دزيت عليه 3 أيام ما استقبله.
حتى أنزل قدره. والأمر الثاني راح أسوي مكان مال رماية هذا بالعلم ما نقدر له، خلنا نختبره بشيء ثاني. فقال لهم هذا مكان مال رماية، وجيبوا لي أرمى أهل الشام خل يرمون، وهذا محمد الباقر أريد يرميه. وهاي بعد مو علم حتى يقدر لهم. بعد 3 أيام أدخل الإمام عليه، وهو كان جالس في مجلس وذول الرماة موجودين ويرمون مولانا. الشعرة ما يخطوها برميهم، أهل خبرة جابهم متعمد. وحضر أهل الشام والتفت للإمام الباقر قال له يا محمد الباقر أريدك ترمي، شنو وضعك بالرمي؟ قال له والله أنا شبابي كنت أرمي، الآن أنا كبر بي السن. وإيش قد كبر بي السن؟ يعني تجاوز 50. قال له ما يخالف أريدك ترمي. الإمام قال له اعطيني القوس، إذا أنت مصر قال له مصر إلا أن ترمي. قال له اعطيني القوس، قال له اعطيني 9 سهام. ضرب السهم الأول خلاه بكبد الهدف قلبه، ثم رمى الإمام السهم الثاني فشق به السهم الأول، ثم رمى الثالث فشق الثاني، ثم رمى الرابع فشق الثالث، وهكذا إلى 9 سهام. قال له كفاك يا ابن رسول الله، من أين لك هذا تقول كبر بي السن؟ قال له بعد أنت ردت. ذول الرماة أدخلوا أيديهم في أفواههم من العجب. التفت له قال له ابنك جعفر إذا أريد يرمي نفس الشيء؟ قال له نعم نفس الشيء. قال له ليش؟ قال له نحن قوم نتوارث الكمال. وانتصر الإمام، ذاك راد شيء والله أراد شيئا آخر. قال له روح يا محمد الباقر اطلع من الشام، تسوي لي مشكلة بالشام اطلع. طلع الإمام من الشام، أثناء خروجه شاف النصارى يمشون الفد مكان خير، قال له هذا كبيرنا يطلع بالسنة مرة ما أعرف، وإحنا نريد نشوفه ونتعلم منه. الإمام الباقر هم دخل هو الإمام الصادق وقعد. هذا كبيرهم لما دخل حقق النظر. الإمام الصادق يصفه يقول كبير بالسن، حواجبه نازلة على عيونه وشادها. الإمام الصادق يصفه يقول حقق في الوجوه فوقع بصره على وجه والدي محمد الباقر. قال له أنت منا أم من الأمة المرحومة؟ قال من الأمة المرحومة. قال له من علمائها يوم من جهالها؟ قال له لست من جهالها. قال له إذا لست من جهالها عندي كم سؤال إليك. الإمام قال له سل. قال له شلون أهل الجنة يأكلون ويشربون إلى آخره يعني؟ قال له مثل الجنين في بطن أمه، مثله في بطن أمه، الجنين في بطن أمه. اضطرب. قال له تقول أنا لم تقل من علمائها؟ قال له قلت لك لست من جهالها. قال له أسألك عن شخصين انولدوا نفس الوقت وماتوا، واحد عمره 50 واحد 150. قال له ذاك عزير وعزرة، باعتبار عزير أماته الله قد 100 سنة ورجع. اضطرب. ثالث رابع خامس قال لهم أخرجوني من المجلس، أنا ما أقعد بمجلس فيه من هو أعلم مني. وصلت الأخبار الهشام، قال له هذا ايش سوى؟ هذا المن جبته للشام، هذا تريد تتغلب عليه؟ قلب الشام عليك هذا بجيه واحده. قال لهم عمي طلعوه رجعوه وقول له لأهل المدن لا يستقبلوه. مدينة من المدن اللي مر عليها الإمام سدوا أبوابهم ما استقبلوا الإمام. صعد على الجبل اللي صعد عليه شعيب مدين، صاح بقية الله خير لكم. واحد من كبارهم قال لهم والله إذا ما تفتحون أبوابكم ودكاكينكم ينزل عليكم العذاب، هذا نداء حجة الله في الأرض. ففتحوا أبوابهم للإمام ووصل الخبر لهشام. قال لهم ابتلينا جبنا للشام هذا. ثم كتب إلى عامله أن صفه اقتله خلصنا منه. فدس إلى إمامنا سم 58 سنة عمره، شاب بعده ملأ الدنيا علما محمد الباقر، وإذا بإمامنا يجود بنفسه. من السم اللي دس إليه خلوا له، البعض يقول خلوا له السم على سرج، وهذا السم بمادة الدخول في مسامات الجسم، والإمام صعد على ذلك السرج فنفذ هذا السم في جسم الإمام عليه السلام. كما يقال يعني الطريقة طريقة أخرى هو مسموم مسلم، أما طريقة السم بعض الأحيان أكو بيها عدة آراء كذا. إمامنا صار طريح فراش. يا جماعة الإمام الباقر إمام العلم والعلماء من الأئمة المظلومين، الآن شمعة أكون على قبرك. حجاجنا راحوا وزاروا قلوبهم تنكسر يشوفون الباقر بهذه الحالة، باقر العلم. لمن القبور الدارسات بطيبة عفت لغى أيدي الشقاء ثارا. قل للذي أفتى بهدم قبورهم هل زود أصلاف القيامة نارا. أعلمت أي مراقد هدمتها، يا مراقد هدمتها.